اهلين بيكم حبوباتي، واش حوالكم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم في صحة جيدة يا رب. انا كنت اليوم درت هكا شوية صابلي، حبيت نشاركه معاكم. ساهل، في وقفة تعمليها البنات، تشربوا به قهوة العصر ولا تديو معاكم هكا لداركم، كما تحبوا نتوما. هنا كما قاعدين تشوفوا انا درتو عادي simple. خلونا نبداو في الوصفة. بسم الله. هنا في récipient البنات، كانت عندي 250 غرام زبدة. انا استعملت Label البنات، نتوما de préférence جبدوها قبل. انايا كنت مزروبه، حطوها، انا نديرها كاملة. عندي كاس sucre glacé يكون مغربل، وما تجي ما يجيكمش البنات حلو ياسر، parce que ما نحبش الحلاوة ياسر. عندي مغرفه ونص la vanille كيما قاعدين تشوفوا. انا هنا حنستعمل ال batteur البنات، تحبوا نتوما تستعملوا يديكم، ديروا بوش تحبوا، ديروا حتى بال pétrin. عندي هنا رشه تاع ملح. هنا البنات انا رشيت رشه خفيفة بركة parce que فيها ثقوب تاعي شوية صغار. عندي عظمه كاملة، وعندي نص باطه تاع الزبدة، كيلت بالنص تاع الزبدة، نصها زيت. نضربو مليح بال batteur. هنا البنات تضربوا بال batteur حتى نشوفوا القوام هذا الكريمي، رايح للبياض شوية كما قاعدين تشوفوا. هنا البنات ندير كاس الاول تاع الفارينه، نزيد معاه paquet خميره تاع الكاطو. هنا ديروا البنات كيس كامل خميره كيميائية، نغربلوها ونزيدوا الكاس الثاني كما قاعدين تشوفوا. هنا كانت حنزيد كاس ثالث عفوا. هنا البنات ادات لي 6 كيسان قد قد فارينه. شوفوا لي البنات القوام تاعها كيفاه يكون. هنا نغلفها بال papier film ونحطها في ال frigidaire au minimum نص ساعة باه parce que الحال سخونيتو. هنا بعد ما جمدت لنا هكا شوية الزبدة تاعنا في الفريجيدير، نحلوها كيما قاعدين تشوفوا. انايا درت ال papier تاع اللي نغلفو هكا به الطابله ايتو، ولا ديروا زوج ساشيات ولا كيما تحبوا نتوما، ولا papier film ولا papier cuisson. هنا نحلوها بالسمك هذا كما قاعدين تشوفوا. هنا عندي هكا صحن صغير حاط فيه فرينه باه ما يلصقناش الطابع. ديروا الطابع اللي تحبوا نتوما، كل واحد وش يحب. هنا كل ما ندير نحط في الفارينه باه ما تلصقليش الطابع تاعي كما راهم موضح في الصورة. هنا كنت طبعتهم. حطوا في ال plat تاعكم البنات عادي. تما هزوا الكعبة حطوها. انا كنت درت papier cuisson. هنا نكملهم كامل البنات، شوفوا كيفاه كلهم اطبعتهم، نكملوهم كامل. نطيبوهم au minimum 10 دقائق maximum. تحبوهم حمر البنات حمروهم مليح، تحبوهم شوية شاشي طيبوهم شاشي كيما تحبوا، طيبوا كيما تحبوا نتوما. هنا كانوا طابولي وهنا كانوا دافيين مش مسخونين، دافيين. نحكم ال confiture تاعي يا البنات، تحبوا حلوة بشوية هكا مزهر، انا ما حليتوش بالمزهر، حليت la boîte كيما كان. هنا نحطوا شوية confiture فوق الكعبة تاع الصابلي تاعنا، نقفلوها بالكعبة اخرى كيما قاعدين تشوفوا هنا، كيما قلت لكم او دافيه البنات. دوك نقول لكم وعلاه درتو دافي، ما ديروش سخون، وما ديروش بارد، خلاه ديروه دافي شوية، لصقوه. هنا البنات، نحكم صفايه فيها شوية sucre glacé وهو دافي البنات، نحطو فوق الكعبة تاعي تاع الصابلي، parce que كي تعود دافي، كي تقلبوا الكعبة تاع الصابلي ما يطيحلكمش sucre glacé تاعكم مع الدفا هذاك شوية هكا يبه يلصق. انا البنات درت في نصها confiture، واستعملوا ال confiture اللي تحبوا نتوما البنات. هنا نكملهم الكل ونرجع لكم البنات في صحن التقديم. كما قلت لكم البنات، هنا كي حطيت الواحد دافي صابلي دافي وحطيت عليه sucre glacé ما يطيحش البنات. نكملهم الكل ونرجع لكم. هنا بعد ما كملتهم الكل البنات، شوفوا لي زي جا سابلي تاعي، جا البنات يدوب في الفم، شتي يدوب يتكل بالشوارب كيما نقولوا حنا. هنا البنات جاوني 32 كعبه قد قد، وبقات لي هكا طرف عجينه صغيرة، قولي même pas دير لك حتى كعبه. انا كنت طيبتها هكاكا بركة، عطيتها لبنتي كلاتها. هنا شوفوا لي البنات، حتى كي تقلبوها ما يطيحش السكر glacé تاعهم، parce que درناها السكر glacé فوق منها هو دافي. خلينا نقسم معاكم طرفه البنات، شوفوا لي هنا كيفاه. تعرفوا البنات بنين كي العسل. تحبوا البنات تحمروه على هكا، حمروه. انا هذه اذواق، كل واحد وش يحب. شوفوا البنات طري الزبدة، ويجي بنات مع عمر confiture. نتمنى تجربوها البنات وتخلوا لي رايكم في التعليقات. ما تنساوش تعملوا like واشتراك فضلا وليس امرا. مع السلامة.